هاد الحصة هادي إن شاء الله غادي نتعرفوا على لا دوزيام بارتي في الدرس ديالنا اللي هو سيستيم ديكواسيون. غنشوفوا فيها دو بارتي اللي هما لا ريزوليسيون غرافيك دان سيستيم، لا ريزوليسيون غرافيك دان سيستيم، وغنشوفوا لي زيتاب pour résoudre un problème mathématique. Donc غنبداو اولا بلا ريزوليسيون غرافيك دان سيستيم. pour cela غادي ناخذوا l'exemple suivant. Donc résoudre graphiquement le système 2x plus y égale à 5 et x moins 3y égale à 6. Donc قبل ما نبداو في لا ريزوليسيون غرافيك ديال هذا السيستيم نحاولوا نفهموا المعنى نتاع لا ريزوليسيون غرافيك. المعنى ديال لا ريزوليسيون غرافيك، انت السيستيم فاش كتعطيك كتصاوبها الجبريك ولا غرافيك. شنو الجبريك؟ يعني كتصاوبها بديك الميثود نتاع سبستيتيسيون ولا باغ لا كومبينيزون لينيير اللي تعلمنا مزيان. دابا غرافيك يعني من الرسم الشكل، يعني غتلقى الحل السيستيم لا السوليسيون السيستيم من الشكل. كيفاش غتلقاه انت في الشكل؟ دابا الا خديتي هاد ليكواسيون هادي وبغينا نفهموا هاد ليكواسيون هادي، ايكواسيون دو بروميير دوغري ا دو انكوني مزيان. ولكن غرافيكمون شنو معنى هاد ليكواسيون هادي؟ كتشبه لهاد ليكواسيون هادو اللي عقلنا عليها، هادي قرينا في الدرس نتاع droite dans le plan. هادي اش كتسمى ليكواسيون كارتيزيان. اذا هادي راه ايكواسيون غرافيك، راه ايكواسيون كارتيزيان دون droite دي. دو ميم وهادي حتى هي ايكواسيون كارتيزيان ديال واحد لا droite اخر سميتو دلتا باغ اكزومبل. اذا انت شنو كتقلب على لو كوبل، هاد لو كوبل اللي غيحقق ليكواسيون الاولى والثانيه. غرافيك هاد لو كوبل تيكون ديال من لي كوردوني ديال واحد البوين. يعني انت tu cherches un point qui appartient la droite الاول، يعني كي فيريفي الا كانوا لي كوردوني كي فيريفيو ليكواسيون، يعني البوين appartient لا de la droite سمي par exemple دي. و ميم طون تكون هاد لي كوردوني فيريفي ليكواسيون الثانيه، يعني هاد البوين appartient لا droite الثاني. و الا كانت هاد البوين appartient لا droite الاول والثاني، شنو غادي تكون هي الانترسيكسيون ديال لي دو droite الا كانوا متقاطعين. دونك غتكون لو بوين دانترسيكسيون ديالهم. دونك هاد لو كوبل ديال لو بوين دانترسيكسيون غيكون هو لا سوليسيون غرافيك نتاع. وانا ملي غنجيب هاد البوين غنجيبها من الشكل، غادي نحاول نرسم لا دغوات الاول ونرسم لا دغوات الثاني، وفي الشكل غنلقى لو بوين دانترسيكسيون. وابخي غادي يكون هاد لو كوبل هو لا سوليسيون غرافيك ديال هاد السيستيم. وإلا مشيتي صوبتي الجبريك غادي تلقى لو ميم كوبل. دونك نبداو برومييرمون كنقولوا سوا دي la droite d'équation 2x plus y égale à 5. شنو خصنا نديرو؟ اول حاجه غادي نديروها السيت، غادي نقلبوا على ليكواسيون ريدويت. علاش؟ باش نحددوا لي بوين باش نرسموا. لان انت خصك ترسم. دونك باش ترسم il faut trouver deux points qui vérifient l'équation. Donc premièrement غادي نحددوا l'équation réduite. On va calculer l'équation réduite كتذكر هي y égale à mx plus p. Donc غنحاولوا نحسبوا y en fonction de x. y égale نديو 2x l'autre côté غتعطينا moins 2x plus 5. delta donc هذا la droite d delta غادي يعطينا moins 3y نديو x l'autre côté يعطينا moins x plus 6. On va diviser par moins 3 كتعطينا moins x sur moins 3. نقسم كل واحد بوحدو. On va diviser chaque nombre. Donc عندنا 6 sur moins 3 moins x. شحال هي moins x sur moins 3؟ عندنا moins x sur moins 3 نسامبليفيو moins 1 تبقى لنا 1 sur 3x. و 6 sur moins 3 c'est moins 2. Donc عطاتنا l'équation réduite ديال دلتا هي هادي، و l'équation réduite ديال t هي هادي. مزيان. بروميير شوز غنلاحظ واش لي دو دغوات، حيت انا غنقلب على لو بوين دانترسيكسيون، واش لي دو دغوات كي دايرين لي دو دغوات، شنو هو البوزيسيون ريلاتيف ديال دي اي دلتا. ناخذ اول باش نحدد البوزيسيون ريلاتيف، شكون اللي كيحددها لي؟ هو لو كويفيسيون ديريكتور. داكوغ اون لو كويفيسيون ديريكتور ديال دي، اون كويفيسيون ديريكتور ديال دي شحال هو موان 2، وديال دلتا هو 1 تيير. كي دايرين السد دي كوفيسيون ديريكتور، شنو هي العلاقه اللي تتكون بين لي كوفيسيون ديريكتور؟ كتذكير.
إلا كان الكوفيسيون ديريكتور ديال دي و ديال ديتا متساويين تيكونوا لي دو دغوات باراليل. سي لي دو كوفيسيون كاين غولاسيون ما متساويينش سون ديفيرون، إلا كانوا لي دو كوفيسيون ديفيرون دونك لي دو دغوات نو سون با باراليل. بويسكو لي دو دغوات نو سون با باراليل الوغ شنو غادي يكونوا؟ غيكونوا متقاطعين. داكوغ اي سون سيكونت. ومن بعد ديك الساعه غادي نحدد انا البوان دانترسيكسيون. واخا الا لقيتهم انا متوازيين هاد لي دو دغوات، لقيت لي دو كوفيسيون يعني كاين جوج دو كا، سوا لي دو دغوات راهم كونفوندو سيتادير غادي تلقى دو زيكواسيون بهذا الشكل. مثلا تلقى y ايكال 3x موان 2. ناخدو الحاله الاولى والحاله الثانيه. y ايكال 3x بلس 5. هادو باراليل سيتادير ما غيتقاطعوش. وإلا ما غيتقاطعوش يعني ما عندهمش بوان دانترسيكسيون. دونك ما كاينش لو بوان دانترسيكسيون يعني السيستيم ما عندهاش حل. غرافيك و الجبري غتلقى بان السيستيم نا با دو سوليسيون. ها الحاله الاولى. واخا الحاله الثانيه غتلقى باغ اكزومبل موان 2 بلس 2 وتلقى حتى هنا بلس 2، عندك ميم ايكواسيون يعني لي دو دغوات سون كونفوندو. دونك الحل هنايا هو ان لي سوليسيون او لي بوين كلهم ديال دغوات، حيت هذا عندك ميم دغوات، دونك لي بوين كلهم ديال هاد لا دغوات هذا سون سوليسيون للسيستيم. يعني السيستيم ادوي اون انفينيتي نتاع لي سوليسيون. حنا الحاله ديالنا ان لي دو كوفيسيون سون ديفيرون، ام دي ديفيرون ديال ام دلتا، دونك دي او دلتا سون دونك دي et delta sont concurrentes ولا sont ont un point à déterminer. يلا ندوزو نحددو برومييرمون نحددو لي بوين باش نرسمو لا دغوات دي و لي بوين باش نرسمو لا دغوات دلتا. ندوزو نحددو لي بوين باش نرسمو دلتا. دونك غادي نديرو واحد الجدول صغير فيه لي كوردوني. دونك باش نرسم دغوات اون دغوات خصني دو بوين. دونك غندير هنا لابسيس، هنا لوردوني، وهنا هنا لي كوردوني نتاع البوين اللي غادي نحدد. دونك كنختار شي اكس باغ اكزومبل اكس ايكال ندير مثلا 0 اكس 0 وغنعوض اكس بزيرو تعطيني y ايكال موان 2 فوا 0 بلس 5 ايكال ا 5. دونك عطاتني y 5. دونك البوين الاولى هي ا 0 5. ها البوين الاولى. دوز بوين الثانية باغ اكزومبل ناخد x ايكال 1 x ايكال 1 ونحسب y غتجيني موان 2 فوا 1 بلس 5 سي موان 2 بلس 5 ايكال ا 3. دونك 1 3. دونك b 1 3 وغتعطيني دو بوين اللي هما a 0 5 و b 1 3. دونك انا لقيت لي بوين باش نرسم دي. غندير لا ميم شوز باش نرسم دلتا. x y نختار باغ اكزومبل 0 تعطيني y 1 sur 3 فوا 0 موان 2. نعوض x بزيرو ونحسبها تعطيني هي موان 2. نكتب هنا موان 2. دونك لو بوين الاولى سي باغ اكزومبل 0 موان 2. نختار باغ اكزومبل موان 3 غتعطيني y ايكال 1 sur 3 فوا موان 3 موان 2. نمشي 3 مع 3 تبقى موان 1 موان 2 سي موان 1 موان 2 سي موان 3. سي درنا سي دي موان 3 موان 3. دونك حصلت على هادو بوين ديال دي هما a 0 5 b 1 3. et pour delta عندي c 0 moins 2 et moins 3 moins 3. دابا ندوز نرسم
لي دو دغوات ونشوفو ديك الساعة شنو بغينا. ندوزو دابا بعد ما رسمنا لي دو دغوات. حنا رسمنا لي دو دغوات، دونك قلنا بوغ دي هاد دغوات دي هو لي بالروج، عندنا لو بوان 05 اكس 05 ها هي اكس 0 y 5، وعندنا 1 3 1 ها 3 ها لو بوان الثانية ها لا دغوات دي. بالنسبة لدلتا عندنا 0 موان 2 اكس 0 لابسيس 0 الأردني موان 2 هي هادي لو بوان، et 3 moins 3 moins 3 moins 3 moins 3 هي الدوزيام بوان. دونك كنلاحظو بأن لي دو دغوات حنا كيما قلنا بأن لي دغوات سون 50 قلنا او بوان، وهادي هي البوان دانترسيكسيون ديالهم. غنقولو هاد نسميوها باغ اكزومبل ام. قلنا دي دلتا، قلنا لي دو دغوات دي دلتا سون 50 au point M، وكتحدد لي كوردوني ديالهم. غرافيكمون دي دلتا سون بوان M. شنو لي كوردوني ديالها؟ لابسي شحال 3 والأردني موان 1 3 موان 1. On a D delta 150 au point M 3 moins 1. Donc, le couple 3 moins 1 est la solution unique à ce système. Et la solution unique à ce système. هذه هي الحل جرافيك الساد ديال السيستم. هكذا هو الحل جرافيك تاع السيستم. دابا الا بغيتي تتاكد من ان الحل صحيح كتاخد السيستم ديالك وتعوض فيه. السيستم ديالنا هو شحال 2x plus y égale à 5 et x moins 3y égale à 6. غنعوضو x ب 3 تجينا 2 fois 3 c'est 6 plus 2 fois 3 plus y غنعوضوه ب moins 1 plus moins 1. 2 fois 3 c'est 6 moins 1 6 moins 1 égale à 5. Donc allez vérifier la première équation, نجربو deuxième équation. نعوضو x ب 3 3 moins 3 fois y شحال moins 1 هي 3 plus 3 تعطينا هي 6. دونك هذه لا ريزوليسيون غرافيك. هكا ستصاوب غرافيك. الى جاوني لي كوردوني، دونك هنايا واحد الملاحظه، الى جا الكوفيسيون ديال دي كيساوي الكوفيسيون ديال دلتا، هنا ماشي ضروري نرسم، حيت اصلا انا علاش ترسم باش نحدد لو بوين دانترسيكسيون. الا كانوا لي دو دغوات، الا كان الكوفيسيون ديال دي و دلتا متساويين، يعني لي دو دغوات سون باراليل، يعني ما عندهمش اصلا بوين دانترسيكسيون. دونك هنا كنوقف تنقول D et delta sont parallèles. D'accord, on a coefficient de D égale coefficient de D. Donc D et delta sont parallèles. Donc D parallèle à delta. تنقول لك الا تحتي في الميم كوفيسيون ما عندك لاش ترسم، حيت انت كتقلب في الرسم على لو بوين دانترسيكسيون انت ما عندكش اصلا. Donc D et delta sont parallèles. Donc le système n'a pas de solution. Donc le système n'a pas de solution. N'a pas de solution. صافي. solution ما عندهاش حل وتوقف هسه. يلا ندوزو بعد ذلك لا ريزولوسيون تاع لي بروبليم. ناخدو شي اكزومبل، ناخدو لي زيتاب بور ريزودر ان بروبليم، وناخدو اكزومبل كومون ريزودر ان بروبليم. الان غندوزو لا ريزولوسيون تاع لي سيستيم. دونك بور ريزودر ان سيستيم خصك تتبع لي زيتاب سويفون. داكوغ، تقرا السيستيم بعدا. دوك اول حاجه نقرا السيستيم مزيان ونحاول نفهمها. صافي، هذه اول حاجه، نقرا السيستيم ونحاول نفهمها مزيان. ابخي غادي نخدمو بهاد لي زيتاب، تنكتبوهم وتنخدمو بهم. بروميير ايتاب هي شوا دو لانكونيو، يعني شحال عندي نورمالمون شحال عندي من انكونيو، وغندير لو شوا دي زانكونيو ديالي. شنو علاش تنقلب في السيستيم لي زانكونيو؟ هو علاش تنقلب في السيستيم ماشي اكس ولا ايغريك. دونك علاش تنقلب على هادي وهادي؟ تنقول سوا اكس هو لانكونيو الاول باغ اكزومبل، اي لانكونيو الثاني. ابري كندير ميز اون سيستيم ولا اون ايكواسيون. دونك اون ميز اون سيستيم. ابري كندير لا ريزوليسيون تاع السيستيم، ومن بعد كندير انتربريتاسيون تاع الريزولتا و كونكلوزيون، يعني كنتحقق بان الحل ديالي صحيح، وكندير النتيجه الجواب على السيستيم اللي مطلوبه مني.
Donc نتبع هاد لي زيتاب كاملين. دونك نعاودو شوا دي انكونus, mise en système, résolution de système et interprétation de résultats et conclusions. Donc pour cela ناخدو l'exemple suivant, نقراو السيستم قدامنا ونحاولو نطبقو مع هاد لي زيتاب. Exemple, Karima achète 2 cahiers et 3 livres de poche pour 110 dirhams. Son ami Yassine achète 4 cahiers et 5 livres de poche pour 190 dirhams. Calculez le prix en dirhams d'un cahier et celui d'un livre de poche. Donc, Karima achète 2 cahiers. Karima achète 2 cahiers. Donc, Karima achète 2 cahiers. دو كايي. دابا انا تندير التحليل ديالي دو كايي et 3 livres. Yassine شرا 4 cahiers plus 5 livres. كريمة شرات هادو ب 100 درهم وهو شرا هادو ب 190 درهم. دونك بروميير شوز انا علاش تنقلب في السيت، تنقلب على لو بري ديال كايي و كنقلب على لو بري دان ليفر دو بوش. دونك كنقلب على دو شوز، لو بري دان كايي و بري دان ليفر. اذا شحال من انكونيو عندي؟ دو. هنا تندوز للمرحله ليطاب الاولى. شنو هي ليطاب الاولى؟ لو شوا دانكونيو، شوا دي زانكونيو. لي زانكونيو عندك دو زانكونيو. دونك سوا اكس لو برومي انكونيو، دونك غنعطي لهذا اكس ونعطي لهذا يغريك. شنو هو اكس؟ اكس هو لو بري اون درهم دان كايي، لو بري دان كايي، يغريك لو بري دان ليفر. داكوغ. ومن بعد ندوز نحاول نحط السيستم ديالي. دونك انا حطيت هذا. دابا انا تندير التحليل ديالي في ورقه ديالي ومن بعد عاد نكتب لي زيتاب. دونك عندي كلمه شرات دو كايي. دو كايي بشحال غطيحوا عليها؟ دو كايي كايي باش شنو هو كايي شحال تيطيح الكايي؟ كيطيح باكس. انا رمزت له باكس. اذا دو كايي نتاع كلمه بشحال هو 2 اكس، جوج في اكس بلس 3 ليفر. الليفر بشحال تيطيح بايكغيك 3. دونك 3 ايكغيك بشحال شراتهم؟ شراتهم ب 100 درهم. دونك غادي يعطينا هنا 2 اكس بلس 3 ايكغيك ايكال 100. هذه ليكواسيون الاولى. ليكواسيون الثانيه ديال سون امي ياسين. ياسين شرا 4 كايي بشحال؟ ب 4 اكس et 5 livres ب 5 y وبشحال يطيحوا عليه؟ ب 190 درهم. دونك هذا ليكواسيون الاولى وهذه ليكواسيون الثانيه. وغادي ندير ميزون سيستيم وابري اون ريزودر لو سيستيم. دونك ندوزو نديرو هادشي. دونك بروميير شوز غنديرو شوا دان كوني، شوا دي زان كوني. Première étape, choix des inconnus. Donc soit X, le prix du cahier, et soit Y, le prix d'un livre, prix d'un cahier, d'un livre. Mise en système. L'équation الاولى حنا حطيناها. Donc 2 cahiers, قلنا 2 cahiers 3 livres, 2x et 3 livres بشحال هسه؟ 100 درهم. Et 4 cahiers 5 livres 190 dirhams. D'abord on dit la résolution du système.
résolution. La résolution du système. Donc premièrement نعزل l'étape انا غادي نحاول ندير la combinaison linéaire. Donc عندي هنا 2 غادي نضربها باش نحاول éliminer x. calculons x. Donc calculons x ناخذ système ديالي بعدا نكتبها 2x plus 3y égale à 100 et 4x plus 5y égale à 190. Donc calculant x en éliminant, calculant y en éliminant x, calculant y en éliminant x. باش نحيد x, donc عندي les deux coefficients هنا 2 4, donc on va multiplier 2 المضاعف ديالهم او multiple commun ديالهم le plus petit هو 4, نضرب 2 في moins 2 باش تعطيني moins 4, donc هنا نضرب في moins 2 و 4 في 1 غتجيني moins 2 fois 2x هي moins 4x, moins 4x, moins 2 fois 3 c'est moins 6y, moins 2 fois 100 c'est moins 200. On a multiplié 1 غتبقى plus 5y égale à 190. غتجيني, on va faire la somme maintenant. On garde une de ces deux équations, نخليو هادي par exemple ما فيهاش les coefficients كبار. On va faire maintenant la somme de les deux équations. Le premier terme هنا مع le premier, au deuxième مع le deuxième. Donc on a moins 4x moins 6y مع plus 4x plus 5y ou moins 200 plus 190. غتمشي 4x هي تإليمينات, غتبقى لي هنا. Donc خلي l'équation الأولى 3y égale à 100, moins 6y plus 5 c'est moins y égale moins 200 plus 190 c'est moins 10. Donc نكملو, جاتنا 2x plus y plus 3y égale à 100, moins y égale à moins 10, c'est-à-dire y égale à 10. Maintenant on va remplacer, signifie, on va remplacer y par 10 première équation, à t'atteindre 2x plus 3 fois y égale à 10 fois 10 égale à 100. y أنا لقيتو غنكتبوه فقط. Donc غتجيني 2x. Maintenant on va déplacer 3 fois 10 c'est 30, on va déplacer 30 l'autre côté. Donc ça donne 100, au 30 fois je vais l'autre côté où il est moins 30. Y égale à 10. Ça atteint 2x égale 100 moins 30 c'est 90. Et y égale à 10. Donc x égale 70 sur 2. Y égale à 10. Donc x égale 70 sur 2 c'est 35. Et y égale à 10. Donc on a une solution de système. ودابا غندوزو l'étape الاخر هو conclusion, en même temps qu'ندير la vérification des solutions, la vérification et conclusion. Donc maintenant ندوزو l'étape الثاني ou la dernière étape, quatrième étape, hein. Donc vérification et conclusion. Donc maintenant on va vérifier l'équation. Solution شحال خرجنا x égale à 30, 5, y égale à 10. Donc le nombre نتاع les livres, le nombre des cahiers هو شحال
هو 35 ولو nombre des livres هو 10. Pour vérifier l'équation, on a acheté ou Karima achète 2 livres, 2 cahiers et 3 livres ب100 dirhams. غادي ناخدو حنايا première chose نكتبو بعدا la solution بعد نتحققوا من انهم صحال. Donc le nombre le prix pardon, le prix d'un cahier هو 35 dirhams et le prix d'un livre est 10 dirhams. عندي 2 cahiers et 3 livres ب100 dirhams. Donc 2 cahiers يعني 2 fois 35 plus 3 livres 3 fois 10 غادي 2 fois 35 c'est 70 3 fois 10 c'est 30 تعطيني 100. donc الأولى vérifie حنا فيريفينا الأولى. ندوزو للدوزيام. l'achat ديال لامي ديال كريمة اللي هو عشرة 4 livres 4 cahiers 5 livres 190. donc 4 cahiers يطيحو علينا 4 fois 35 و 5 livres 5 fois 10 تعطينا 4 fois 35 تجينا 140. 5 fois 10 c'est 50 كيعطيوني هما 190. donc حتى هي vérifier. donc on a vérifié ياش vérifie l'achat الأول و l'achat الثاني. donc l'équation on vérifie le problème. on a vérifié le problème و le prix حنا جاوبنا عليه. هذا السوليسيون تاع البروبليم. on a fini. donc من بعد ان شاء الله نعطيكم واحد السيري ديال السيستيم لا ريزوليسيون غرافيك ونتاع لي بروبليم تخدموهم ونصحوا منهم ابري شي حاجه ان شاء الله. يلا بالتوفيق.